السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كلشي بخير؟ دخلتوا من ال vacances ولا مازال؟ المهم انا جيت معاكم واحد ال produit كيديروا لي في الاشهار déhydratant gel، وجربته في وجهي وما نقولش لكم شحال خرج ديال الوسوخات. عرفتي دابا رطاب، وملي كتغسليه كيولي حمر، راه باقا شاده الحموريه هنايا. عرفتي نقي. انا غنجربو في يديا في هاد البلاصة، عندي شوية الكحال غنجربو معاكم. المهم انا ما غاديش نقدر نصورو لكم لان نقدر ندير لكم بحال هكايا، لان غادي تضربني copyright. نوريكم على الطريقة. المهم هانتوما داكشي اللي كيبينو ماشي كذوب، والله الا الروعة. شوف شوف بالاخص هاد البلاصة معقداني انايا. داك البو ناشف وما تحتاجي لا ديري والو ولا غير هكا غادي تشوفوا وجهي شحال خرج منه. هانتوما يدي كاع اللي كتكون ضالة في الماء. البلاصة اللي كتكون كحلة كيخرج منها كل وسخ، كيخرج la peau كحل. شوف شوف كتشوفوا. سمحوا لي على الفيديو اللي فات ما تشدش مزيان، ما صورتش مزيان، ما بانش ليكم اش كنت كندير. شوفوا هنا بالاخص في هاد البلايص، عرفتي في الاخر كيرجع حموريه حمر. ماشي بحال هادي، هادي ديال الوجه. شوف قلت لكم بهادي باش تشوفوا راها. درتو في عنقي وفي صدري، ما نقولش لكم بحالاش ما مدوشاش. شوف شتي ما حدك انت كديري بحال هكايا في الوجه، وداك la circulation ديال الدم كتدير كدور. وكيخلي واحد la brillance. والله الا انا كنشوفو في الاشهار قلت غير كذوب، وانا نقول والله تنجربو. عندي des taches كحل، كتشوف تقدر ديري اللحم كامل. خاص هاد البلاصة هادي هي ماشي في الاول غادا تساه الجمرة 3 صافي تحيد هذيك الكحوليه ما تبقاش. واحد الرويحه فيه زوينة. شوف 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 c'est pas cher، 3 اورو من. المهم. اللي عجبو هذا ال produit يدخل عندي في ال privé ونكتب لكم السمية ونكتب لكم من خديتو. هاي جيت تشوفوا لافابو كي ولا كحوليه. البلاصة اللي عندك فيها ال tache كحل كيخرج كحل، ما كيبغيش يتقادر والله. وما نقولش لكم واحد الترطيب، يا سلام. الا ما بغيتيش ديري الترطيب بلاش. هانتي شوفي مازال انا السمراء، شوفي الحموريه، شوفوا في وجهي ملي درتو في وجهي وعنقي يخرج حمر. والله على 3 زورو ماشي حلال فيه ومزيان كاع les peaux. شوفوا ها كاع ها بحال اش دايرة الكريم، كتبقى يدك مدسمه وداكشي كيخرج. ها شللتو باقي كيخرج وسخنت كيتفاكش. هاد البلاصة لما تفكرت حتى الاخر. والله حتى واعر. انتي وجهي كنحس بيه رطاب، درت لي غير كريم. شوفي كي باقا فيه الحموريه، شو مازالها مرة وحده هادي مع عنقي وصدري يلاه مدوشه. شوفوا شحال خرج، شوفوا يا شوفوا يديا. ما عرفتش واش ندير كريم ولا لا، المهم ندير. ما انتبهتش كان عندي هذاك باين كضربني copyright. واو على رطوبة كي دايرة، ما نقولش لكم. هادو اللي خرج هاد الجيل تبارك الله عليهم. المهم خوتي ماشي هادشي كي داير لافابو ولا بداك القشور. مازال غنزيد واحد la peau ديالي من هنايا دوش بيه. المهم اللي وصل معايا هنا يدير ليا j'aime و abonner، بارطاجيو الفيديو، الله يحفظكم ويطول ليا عمركم. المشاهدة راه ناقصه في الفيديوهات. ايوا طلبا وليس امرا، والله يحفظكم ويخليكم. يلا اللي بغاتو دخل عندي ال privé تقولها ليا نوريها من خديتو. ها شوف هاد الكريم اللي درت ليديا هو اللي درت هنايا. انا عجبتني غير داك الحموريه ملي كتغسليه كيبقى الوجه حمر ليا. ها ما بغيتيش ديري الكريم ما ديريش، كيبقى ميدم، كيبقى الوجه ميدم. لا الوجه ولا اليد. شوفي يدي. يلا نخليكم، bye bye.